أهلا بكم إلى نافذة طبية نفتحها وإياكم، وأيضا نفتحها مع ضيفنا الكريم الدكتور ياسر الكبيسي، أخصائي الأنف والحنجرة. دكتور حياك الله. الله يحييك، الله يعطيك العافية والصحة إن شاء الله. فرصة سعيدة. الله يرضى عليك. من زمان ما التقينا. الله يعطيك العافية والصحة، مشتاقين لكم. الله يبارك فيك. الله يرضى عليك. ونحن كذلك. أحبتنا، موضوعنا هو موضوع نعتبره أكيد موضوع هام، وربما هناك معاناة كبيرة من كثير من الناس. موضوع الشخير واضطرابات النوم لدى الصغار والكبار سنتناوله في هذه الفقرة في مجموعة من المحاور، وأيضا سنتيح الفرصة لكم للتواصل معنا عبر أرقام الهواتف التي ستظهر بعد قليل على الشاشة. دكتور ياسر، كما هي العادة نبدأ دائما فقرتنا بطرح أهمية الموضوع. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا أشكركم وأشكر القناة بعد شكر الله. الموضوع مهم بجانبه الأطفال والصغار، لكن في الجانب الكبار لعله يكون مخجل لدى الكبار، وتجد بعضهم يتذرع أنه يكون يشخر أو يصدر أصواتا في الليل لأنها متعب أو مجهد. كذلك يعني في النساء يشوف للصرفة. يشوف للصرفة. كذلك عند النساء فهو مخجل أكثر، فلما أتكلم أو أتحدث معها يعني بعض النساء تطرق رأسها حياء، هي تريد الحل لكن هو مخجل أمام زوجها وأمام أقاربها وأمام أيضا الطبيب، وهي معاناة يجب أن تحل طبيا بقدر استطاعتنا. إذن لأنه هذا الموضوع فيه نوع من الإحراج، فمن المهم أيضا يطرق إعلاميا. نعم. حتى نعالج الموضوع وكل واحد يشوف المشكلة اللي عنده. نعم. ويحاول يبحث عن الحلول لهذه المشكلة. لكن السؤال الأهم والأكبر في هالقضية، هل موضوع الشخير هو موضوع موحد عند الجميع، أم أن هناك درجات من هذا الشخير وأنواع من هذا الشخير؟ نعم، طبعا على اختلاف الأعمار. هناك شخير للأطفال ومعروف أسبابه، ويوجد لدينا شخير للكبار وأسبابه مختلفة تماما عن الأطفال. والشخير ابتداء مثل ما الجميع يعلم هو إصدار أصوات لدى النوم في بعض درجات النوم. نعلم طبيا أن النوم يمر سبحان الله بدرجات. أول درجة اللي هو النوم الخفيف إلين آخر درجة اللي هي الدرجة الخامسة. تجد سبحان الله خاصة عند الأطفال حركة العين تتحرك ويبدأ الطفل يحلم. بعض مراتب النوم المريض عندما يشخر لا يستطيع أن يصل هذه المراتب، لا يتنفس جيدا، يعني ينقطع النفس بعد هذا الشخير. ينقطع النفس، فهو لا يكمل نومه، ثم تمر في دائرة، فيحاول أن ينام مرة أخرى لكي يستريح قليلا. ولذلك تجد عند البعض يعني هو يشكي يقول يا دكتور أنا أنام 10 ساعات ومع ذلك أقوم من الصباح وأنا تعبان مجهد. أحد المرضى فعلا جاني وكان عنده مشاكل في الشخير، عندما أخذت منها أسئلة كان يعني إجابته صراحة مفجعة بالنسبة لي. هو عمره 35، سألته على قضية النوم، قال أنا ما أنام كثير، يعني ما أرتاح في النوم. فسألته مباشرة في أداء العمل، قال أداء العمل سيء جدا، أحاول أن أخذ أي بريك عشان أنام. لاحظ الناس تأخذ بريك عشان تصلي، هو لا يأخذ بريك عشان ينام. سألت عن المسافة بين عمله وبيته، قال 30 دقيقة، لو في فرصة أنام فيها يا سلام. يعني عند الإشارات ممكن ينام. عند الإشارات. فمثل هذا لا خطر على نفسه، على مجتمعه، على أهله. في قد ينام هو لا يملك سبحان الله، فجأة ينام. يقول سبحان الله أكثر مرة أصبت بحادث، الحمد لله الله لطف، صار له حادث خفيف بسيط. فالسؤال يجب عليك كطبيب أن أوضح المسألة كامل عند المريض وأرشدها إلى طريقة العلاج. هذا بالنسبة حق الكبار. أما الصغار لا، غالبا يكون الصغار لديهم مشاكل بسيطة وحلها إن شاء الله يعني معروف. الصغار قد يكون المشكلة يا أن هي من الدماغ، فتجد الأطفال مواليد الجدد سبحان الله ينقطع عندهم النفس فجأة بدون شخير،
فهو محتاج إلى مثل استنهاض للتنفس، وهؤلاء الأطفال نجدهم غالبا تحت عناية طبية. أما الشائع هو غالبا بسبب اللحميات الأنفية عند الأطفال، فتجد الطفل فاتح أنفاه ثم تتطور اللحمية، قد يكون يشخر، ثم بعد فترة تجد الأم تقول لا ابني يقعد بس ساعتين بعدين يتقلب. يعني حتى وصف واحد منهم تقول مثل الربيانة قاعد يتقلب. ومع الوقت يفزع، يريد أن يأخذ هواء ثم يتنفس وينام من جديد. مشكلة الأطفال مشكلتها أكبر من تأثيرها على النمو أكثر من الكبار. فتجد الطفل عندما يعني يصاب بهذا اللحمية أو الشخير، تجد عنده اضطرابات في النوم، في الهرمونات النمو، تجد عنده اضطرابات حتى في تنظيف الأسنان، تجد عنده تسوس في الأسنان لأنه فاتح فمه على طول. بالإضافة إلى سبحان الله نمو الأسنان عند الطفل عندما يكبر تتغير، ليس كالطبيعي. عند الغربيين مصطلح، أو عند الأطباء مصطلح اللي هو إديت فيس، عفوا على هالكلمة، اللي هو الوجه الغبي. نجد أن النمو الجيوب الأنفية بسبب أن الإنسان يعني لا يتنفس جيدا أثناء النوم، تجد أن عظمتين الوجنتين لا تنمو جيدا، فتجد أنه بدون عظام وجه عندما يكبر. فلذلك على الآباء والأمهات إذا لاحظوا هذا الشيء لا ينتظرون كثيرا، هذه اللحمية بسيطة، لا فعلا هي بسيطة وعلاجها سهل، لكن يجب عليك مع الوقت ربما تكون مشكلة أكبر. قد تكون مشكلة أكبر. فعلاجها ربي لك الحمد سهل عند الصغار، عند الكبار قد يكون فيها إشكالية أكبر. فهذه نبذة سريعة عن جميل. لكن هل بالإمكان أن نعرف ما الفرق بين قضية الشخير وانقطاع النفس؟ هل كل شخير يؤدي إلى انقطاع في النفس؟ وهل كل انقطاع في النفس، معلش على السؤال الفلسفي هذا، سؤال فلسفي ها؟ الله يعين عليك. زين، هل كل شخير يؤدي إلى انقطاع النفس؟ وهل كل انقطاع نفس لابد أن يصحبه شخير أم أن الأمر منفصل؟ طيب، الشق الأول كثير من المرضى اللي يشخرون لا يوجد عندهم مشاكل من ناحية انقطاع النفس، فهو عبارة عن ارتداد أصوات موجودة عندما يتنفس الإنسان من فمه أو من أنفه، هناك عائق يعيقه، فالهواء أثناء الاستنشاق يرتد بسبب العوائق هذه سواء اللحمية أو غيرها. انقطاع النفس قد يكون مرحلة أخرى وقت تكون أعمق عند الإنسان، ينخفض عنده مستوى الأكسجين، فتلقائيا الإنسان أو سبحان الله المخ يدرك الجسم يقوله قم، طيب ليأخذ الهواء ويرتفع نسبة الأكسجين. وفي هذه المرحلة سبحان الله في هذه اللحظات قد يحلم الإنسان أحلام سيئة، طيب، والبعض يعني يطلقها اسم جاثوم، فيشعر بالفعل يقول يا دكتور أنا أختنق، أنا بموت، أحس أن في أحد قاتلني لا سمح الله. فهذه هي السبب في الانقطاع. في الدرجة الأولى كنا سابقا قضية الشخير نقول للمريض خلاص ما دام أنك تشخر الله يعين زوجتك، والله يعين مثلا الشباب اللي معاك إذا كان مثلا غير متزوج. لكن بعض الدراسات لا تنبه أن الإنسان إذا كان يصدر أصوات عالية حتى لو ما كان بدون انقطاع نفس، قد يكون الله يكافينا الشر ويكافي شر المشاهدين أنه قد يصاب باعتلالات في القلب أو اعتلالات في الرئة في المستقبل أو مشاكل كيف أخرى. يعني المستقبل؟ قد يكون يعني متى يعني قد مثلا بعد 10 سنين بعد 15 سنة هو مداوم على هذه المشكلة، فبقدر استطاعته أن يزور الطبيب ليحل هذه المشكلة في أسرع وقت. ثانيا المرحلة قد تتطور، هو شخير صحيح بدون انقطاع، ينام كويس صح، يصحى الصباح وهو مروق ما عنده أي مشكلة، لكن بعد فترة يقول لا دكتور والله صرت أنا أتعب، صرت أنا لا والله أحس أن 8 ساعات هذه ما تكفيني، أصحى من الصباح وأحس أن أنا مصدع، أنا أسوق السيارة وأحس أني أنا أبغى أنام. خاصة عند الأشخاص الذين لديهم أعمال خطرة، أدوات حادة، قد يغفو تلقائيا وهو عنده الأداة الحادة. فهذا جواب الشق الأول. الشق الثاني الفلسفي هو العكس، هل مثلا ممكن إنسان يصاب بانقطاع النفس بدون ما يكون في شخير؟ نعم، هذا غالبا نجدها عند الأطفال، يكون السبب من
الأعصاب من الدماغ ينقطع مثلا. سبحان الله، تحكم وظائف الجسم من الدماغ. قد يكون العصب المسؤول عن التنفس يكون فيه اعتلال، لذلك نجدها عند الأطفال خاصة الخدج، نجد عندهم هذه المشكلة. لكن عند الكبار تكون عند الكبار لا. طيب، أذكر سادة المشاهدين أنه بإمكانهم التواصل معنا أيضا عبر أرقام التواصل لنجيب على أسئلتهم إذا كان هناك في استفسارات في هذا الموضوع، موضوع الشخير وانقطاع النفس واضطرابات النوم. دكتور، الآن الشخص اللي يصاب بالشخير أثناء النوم وبأصوات عالية، لماذا يعيش حياته بشكل طبيعي ما فيه مشكلة يعني أثناء اليوم، أثناء يعني حياته اليومية، وعندما ينام يصاب بالشخير؟ أما أنه يلزم أن يكون هناك أمور وهو ما يعلم عنها. لا، أثناء النوم وفي وضعية الاستلقاء على الظهر العضلات ترتخي، وهذا حصرا على استلقاء على الظهر؟ لا، بس غالبا إذا استلقى على ظهره. لذلك بعض النصائح سبحان الله أنك يعني تستلقى نام على الجنب، وفي الحديث الشريف نعم على الجنب الأيمن. الجنب الأيمن. فترتخي الأعصاب، ترتخي العضلات. الإنسان يكون في طول يومه مجهد متعب، فهذا فترة أنه يرتخي. فعندما يرتخي ترتخي مع العضلات. اللسان سيتجه للخلف قليلا، يطبق على جهة اللهات، فيكون فيه هناك اختناق قليل في الهواء. نفس الشيء في المجاري الهواء للأنف، لذلك يكون فيه انسداد قليل لو بسيط في الاستنشاق أو الاستنثار. فهذا مجملا في قضية دخول الهواء وخروجه. بعض الأحيان يكون فيه مشكلة تزيد الطينة بلة. لو كان الإنسان لديه تأخر في الذقن، تجد بعض المرضى راجع على وراء. طيب، في طول حياته هو يعني واقف أو يعني جالس ما عنده مشكلة في النفس، لكن لما يرجع على وراء الذقن يضغط على اللسان فيضغطه بزيادة. لذلك هذه واحدة من الأشياء أن ننصح بعض المرضى إذا كان عنده هذه المشكلة. طب قبل تفضل. أيوة. مثل هذه الأمراض ننصح المرضى بمراجعة جراحة الوجه والفكين بتقدم يعني نسوي عملية. طيب، ناخذ عبد الله من الزلفي. أخوي عبد الله تفضل. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. حياك الله عبد الله، تفضل. اهلا وسهلا، خير اخوي. حياك الله، تفضل. الو، حياك الله عبد الله، اسمعك عبد الله، تفضل. هلا بك اخوي. يا هلا يا مرحبا. استفسر عن اللي هو عندي الشخير على طول معي على طول، وصير ما اشبع من النوم. في اسئله دكتور العمر شيء كذا؟ ما سمعت الصوت ما اشبع من النوم. اخوان بس الصوت، عفوا بس الصوت يا اخوان. ما اشبع من النوم. اي يقول ما يشبع من النوم ويشخر بشكل دائم. عفوا عبد الله، كم عمرك؟ تدخين. العمر 42. تدخين. دخن بصراحه يعني على خفيف. كم حبه باليوم يعني؟ ترى غالي صار. لا ما كم دخن الحين. انت ما 5 سنوات تاركه. تاركه. تقول على خفيف يعني ولا حبه على حسب الخرمه يعني. الحمد لله. لا الحمد لله. طيب الحمد لله. الله يبعد عنك الشر ان شاء الله. تمام. طيب تسمع الاجابه ان شاء الله. طيب، بالنسبة حق شيخ الكبار لها أسباب كثيرة. طبعا للأسف في مجتمعنا نسبة السمنة زادت كثيرا. هذا سبب. السبب الآخر، احنا ما سألنا ترى عن السمنة. الكل سينفي. السبب الآخر في مشاكل عضوية داخل الجسم. قد يكون مثلا في الجانب الأنف اعوجاج في الحاجز الأنفي أو لحميات في الأنف، أو يكون لديه تأخر في الذقن، قد يكون عنده ارتخاء في اللهات كثيرا. فهذه الأشياء نحددها أثناء الفحص. ارتخاء في اللهات هذا عيب خلقي؟ قد يكون عيب خلقي، قد يكون من تطورات النمو عند الإنسان. لما يسمى قليلا ترتخي كثير من العضلات لديه. لذلك بعض العلاجات يعني نرشد المرضى بالتخفيف من الوزن لتلافي موضوع العملية. إذا كانت المشكلة لدى الإنسان قضية اللحميات في الأنف أو عنده القرنيات اللي الناس تسميها لحميات، قد نستغني عن العملية ببخاخات في الأنف
ونعطي المريض كورس علاجي لمدة 3 شهور ثم نتابعه. إذا ما استجاب العلاج قد نلجأ إلى العملية. طيب والتدخين؟ التدخين يجب أنه يقطعه. هناك 3 أمور هي خطرة على الإنسان وقد تؤدي أسوأ في قضية الشخير. الشائع عندنا قضية التدخين والمعسل، هذه وكلنا يقول يعني شيء بسيط. هو الإشكالية فيها غير طبعا الأمراض الأخرى في القلب والرئتين، تهيج البطانة الداخلية سواء للأنف ولا للفم، فتزيد من المساحة الكثافة عند المجرى، فتقلل من مجرى الهواء. هذا الجانب، هذا النقطة. وذلك حتى اللي عندهم حساسية مشكلة. نفس الشيء، حتى لو ما يدخن. حتى لو ما يدخن الحساسية يمكن تكون أسوأ. الله يبعد عنا الشر، موجود عند الغرب قد تكون موجود عندنا قضية تناول الكحول، تناول بعض المخدرات. بعض المرضى هو تعب من موضوع أنه ما ينام جيدا، فتجد طول النهار متعب، فيتمنى فقط أن يأتي إلى البيت لكي ينام، ثم تبدأ انقطاعات النوم. هو 5 دقائق ينام بعدين يصحى 5 دقائق، فيقول ايش الحل؟ عند بعض الناس ياخذ له جرعة يا مخدرات ولا خمر عشان نهائيا ينام. عشان يدوخ وينام. الإشكال أنه سيصاب بمرض أكثر، لأن كل هذه الأدوية سواء مخدرات أو خمر لا سمح الله أو دخان تزيد أيضا من كثافة البطانة الداخلية، فينقطع النفس أكثر. فالله يكافينا. زين، فتح الفم أثناء النوم هو وضع غير طبيعي. أي، لكن هل له علاقة مباشرة بالشخير، أو ممكن واحد يصاب يعني بهالحالة انه يفتح يعني فمه معليش ويعني خروج بعض اللعاب يسمونه السحابيل، يعني يسعبل في الليل وهو نايم؟ هل له علاقة بموضوع الشخير ولا ممكن يسوي هالحركة من دون الشخير؟ لا، هو هذه أول مرحلة من مراحل انسداد. طيب هذا اللي بس دكتور قبل الإجابة أخذ سعود من الزلفي. ما شاء الله أهل الزلفي اليوم مشاركين معنا بقوة. سعود تفضل. اهلا وسهلا، السلام عليكم. يا هلا، مرحبا، حياك الله. لا يكون اخوك من القصيم. طيب حياك الله سعود من القصيم، تفضل. الله يخليك. انا عندي المشكله هذه من فتره طويله، ودي اسال الدكتور ما ادري وش اخر العلاجات الحديثه لهالمشكله. تفضل دكتور اسمعك. اقول المشكله هذه عندي من اكثر من 20 سنه. اي بس عط الدكتور بعض يعني الهيستوري مثل ما يقولون، العمر، الوزن، تدخين لا قدر الله اذا في تدخين. ما في كل الاشياء هذه. طبعا عمر 50 ولا شو اسمه، تدخين ما في تدخين. في اسئله دكتور. ايش المشكله؟ هو الشخير فقط؟ نعم. عندك ولا الشخير انقطاع النفس؟ الشخير ولا انقطاع النفس سعود؟ عندي الاثنين. طيب الاثنين. لكن انا ودي الحقيقه اخذ شو اسمه تليفون الطبيب بعد الحلقه، ممكن اتواصل معه. طيب خلاص. ايضا حساب التويتر موجود، حتلقاه الان الاخوان ينزلونه ان شاء الله على الشاشه. حساب التويتر تواصل مع الدكتور ياسر وان شاء الله يجيبك على اسئلتك الاخرى. في عفوا سعود معنا؟ سعود. نعم. سعود عندك حساسيه؟ لا ما عندي حساسيه. طيب. لا ما عندي حساسيه، بس الاطباء يقولون عندك مشكله، عندك ارتخاء باللهات. طيب تسمع الاجابه. الاخ سعود عنده ارتخاء باللهات. نعم. احنا كنا سالنا سؤال ما جبنا عليه. لا تكلمنا عن قضية اللهات لا أنا تكلمت عن موضوع فتح الفم نجاوب على سعود وبعدين نعود. نعم. سعود الآن عنده ارتخاء باللهات، عمره 50 سنة تقريبا، ما عنده لا تدخين ولا وزن زائد ولا عنده حساسية. الحمد لله. ايش الحل المشكلة؟ طيب بالنسبة للحلول لدى المرضى عموما خاصة الكبار عندنا حلين، حل جراحي وغير جراحي. الحل الجراحي يعتمد على مركز الانغلاق لدى النفس، فسواء في الأنف أو سواء في اللهات أو في اللسان أو في الذقن، الطبيب يحدد المشكلة. الحل الآخر الغير جراحي اللي هو أحد الصور موجودة فيها، اللي هو الإنسان يضع كمامة أكسجين. الهدف من هذا الجهاز هو ضخ كمية من الهواء والأكسجين بحيث أنه يمر بتلقائية من الفم إلى الرئة، سواء أصوات ولا غير أصوات. أهم شيء بالنسبة لنا متى يضع الطبيب يحدد له. احنا في البداية أول ما نشخص المريض، خاصة المرضى الذين لديهم مشاكل في النوم وانقطاعات في النوم،
قبل أن نلجأ إلى السلوك العلاجي بالجراحة الجراحة يعني. طيب يعني نرسل إلى اختبار النوم. اختبار النوم ينام لدى المستشفى مدة 3 ساعات 4 ساعات، ونقيس الأكسجين، ثاني أكسيد الكربون، حركة العين، نبضات القلب، نقيس أشياء كثيرة. في نفس الاختبار نضع له كمامة، نقارن ما قبل الكمامة وبعد الكمامة. إذا وجدنا في تحسن كبير فننصح المريض، نقول له كفى الله من شر القتال، خذ الكمامة أحسن لك. بس كيف الكمامة يستخدم هذه؟ هي في حراج، هي في حراج على المريض، لأن مثلا الكمامة قد تصدر مثلا صوت ثاني أيضا قد تكون مزعجة له إذا كان هو متزوج، إذا هو بيسافر كل مرة ينقلها. لكن الخيار الثاني الجراحي ما عندنا خيارات كاملة 100%. حتى الخيار الجراحي قد تضطر أن تقوم بالجراحة أكثر من مرة، قد تقوم بأكثر من مكان، عندك أكثر من مشكلة لدى الإنسان، قد يكون بسبب الأنف أو اللسان. لكن عفوا، مشكلة سعود تحديدا لو كان هو يقول عندي ارتخاء باللهة، هل موضوع ارتخاء اللهة موجود له حل جراحي؟ نعم لديه حل جراحي. عندك الكي اللهات، سواء الكي المعتاد عليه أو الكي البارد أو الجراحة العادية اللي احنا كنا نقوم بها، استئصال جزء من اللهات. طيب الهدف منها نوسع مجرى الهواء لكي يتنفس الإنسان. أول ما يتنفس الإنسان، أول ما توسع فيه ارتطام الهواء باللهات سيقل، تدفق الهواء والأكسجين للرئة سيزيد. لكن لها عواقب أخرى، لذلك لن يكون الحل الأمثل عند كثير من الناس. كأنك دائما تميل دكتور أن موضوع الحل الجراحي تحاولون تستبعدون هالحل، لأنه كان في مشكلات كثيرة. أنت قابلتني في أكثر من حلقة. في بعض الأمراض الحل الجراحي رائع جدا، مثل الحاجز الأنفي، اللحميات الأنفية. صح. فحتى عند المرضى تجد أني متحمس جدا لها. يعني أرشد المريض وأخبره بالنسب النجاح وأقول له استخير الله وتوكل على الرحمن. بالنسبة للمشاكل الشخير لا، لأن الإشكالية الدراسات تخبرنا كأطباء أن 50% من مثلا قص اللهات بعد سنة ستعود المشكلة مثل ما كانت. فهي تنمو اللهات؟ لا، أنها ترتخي أكثر. فهذه الإشكالية عند المرضى. يعني يقول الله يعطيك العافية ما قصرت أول سنة، ثاني سنة بيجيني يقول لي دكتور أروح مرة ثانية أسويها. فهذه الإشكالية عند المرضى. الإشكالية الثانية، وهذه يعني مجرد ما أقول حق المريض يقول لك لا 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 دكتور الله يعطيك العافية خلني أشخر وأزعج المدام ولا يجيني هذه المشكلة. المشكلة سبحان الله لها دور أن تدفع بالأكل والطعام إلى الأسفل. مجرد ما بعد العملية لو كان فيها إشكالية أو أخذت مقاس، يعني قصيت أكثر من اللازم، المريض مجرد ما يسحب مثلا بالمصاصة العصير قد يتجه العصير إلى الأنف، أو لما يأكل رز ويكون مستعجل ولا يضحك قد حبة الرز تدخل للأنف، فيقول الله يعطيك العافية أنت دخلت في مشاكل أخرى. لذلك أنا ما أكون متحمس كثيرا لما يجيني هذا المريض، فأخبره قضية إذا كان مدخن يقطع التدخين، يخفض الوزن، قد يعني أعمل كي للهات، ثم يعني أقول حق المريض استخير الله، إذا أحببت سويت العملية، إذا ما أحببت ترى هذه مشاكلها وهذه ظروفها. جميل. تدري دكتور أذهب وياك والسادة المشاهدين إلى هذا الفاصل ثم نعود للمواصلة. أنظمة صنفي من سيدار. صنفي أنظمة ريموت كنترول لجميع أنواع الستائر من سيدار. صنفي مصنوع في فرنسا. ستائر بريموت كنترول صنفي، ضمان 10 سنوات، موجود فقط لدى سيدار. الرياض، جدة، الدمام، الخبر، المدينة المنورة، أبو ظبي، دبي، الشارقة، العين، الدوحة، البحرين، مسقط. بحبه نطق الفؤاد وعبر. حضرة الحبيب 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 المصطفى صلى الله عليه وسلم. حب به أمر الإله وأوجب. نظر إلى حبيبه
الذي رباه، كان عائلا فأغناه، كان يتيما فأواه، كان ضالا فهداه. في حب المصطفى المحبة ممتدة ملهاش وقت معين، لا تتوقف عند زمان، لأنها مش محبة أبدان، دي محبة أرواح. إشراقات في حب المصطفى صلى الله عليه وسلم هي إكسير الحياة، مع الدكتورة عبلة الكحلاوي في حب المصطفى. يوميا على الرسالة. قالوا نريد أرضا بلا شعب لشعب بلا وطن، فاغتصبوا الأرض وقتلوا وشردوا أهلها. لكن أهلها صامدون مرابطون، وإن طالت عليهم أيام وسنون فهم حتما عائدون. من قلب القدس يأتيكم على الرسالة. من الذرة إلى المجرة عوالم وأكوان ونواميس. الكون عبارة عن مكتبة، المكتبة دي فيها شيلون كتاب، كل كتاب فيه نيفيليون صفحة. لكل مخلوق فيها ملكوت من الأعاجيب والأسرار، وفيه الذكور خلة وهم مساكين أذلة. تعرف قدرة الخالق في خشوع وانبهار. لو إلكتروناتك توقفت عن الدوران هشوفك إيه؟ رأس دبوس. مع العلامة صبر الدمرداش. هذه كانت مذكراتي، أودعتها آهاتي وضحكاتي، دموعي وابتساماتي، في ضيافة الدكتور محمد العوضي. يوم الدنيا، يوم البرزخ، يوم الآخر. في أجرأ البرامج بيني وبينكم، الثلاثاء 9:30 مساء على الرسالة. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. مسافر والقرآن رفيق دربه. بدون القرآن نكون بدون حياة. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. يحفظ آياته في سويداء قلبه. أريد الآية 92 في سورة يوسف. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. يقطر شهدا من ثنايا صوته. حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان. ويفيض دمعه لإعجاز ربه. وربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. الشيخ فهد سالم الكندري في مسافر مع القرآن. ابدأ من الآن تحط لك هدف انك تحفظ القرآن. يوميا على الرسالة. من جديد أهلا بكم إلى النافذة الطبية بصحبة الدكتور ياسر الكبيسي، وحديثنا عن الشخير واضطرابات النوم. وهذه الاضطرابات وهذا الشخير هو لدى الصغار ولدى الكبار. بحثنا مجموعة من المحاور قبل هذا الفاصل وبقيت محاور أخرى. دكتور ياسر مرحبا بك مرة أخرى. الله يعطيك العافية. كنت سألتك عن موضوع علاقة الشخير أو بعض الناس يعني أثناء النوم يبدأ بفتح فمه وخروج بعض اللعاب من الفم من دون شخير. هذه أعراض لها أو ستؤدي إلى الشخير أو شيء المشكلة؟ وين المشكلة؟ بعض الأطفال هذا نجدها واضح عند الأطفال في البداية. والله حتى الكبار يعني. لا خلينا نضرب مثل الأطفال أسهل. بعض الأحيان تجد الطفل بداية اللحمية الأنفية
تجد في البداية فاتح فمها، وتلاقي الأم تقول والله في أوساخ نازلة من فمها أول ما يصحى من النوم الاقيها على المخدة، ثم يتطور الموضوع إلى شخير، ثم لا سمح الله يتطور إلى كتمة أثناء النوم. من المتعارف سبحان الله أن الله خلق لنا الأنف بفلاتر وصفايات يفلتر الهواء ويستقبل الهواء بكل أريحية. مجرد أن يكون هناك عائق في دخول الهواء للأنف تجد الإنسان سبحان الله تلقائيا المخ يقول له افتح الفم لكي يتنفس بكل أريحية ويدخل الهواء. الإشكالية لما يصحى المريض خاصة مثلا البالغين يصحى يقول دكتور دائما لما أصحى من النوم حلقي يعورني عندنا شفان. طبعا أنت صار لك 8 ساعات فاتح فمك، وحتى اللعاب نشف من كثر ما الهواء يدخل ويطلع، والفم سبحان الله يعني لم يخلق لاستقبال الهواء، سينشف تلقائيا. لذلك الأصل أنه يستقبل الهواء عن طريق الأنف. إذا أحس الوالدين أو أحس المريض بذلك طيب فلا يمنع زيارة الطبيب لإجراء بعض الفحوصات منها المنظار للتأكد عدم وجود لحميات أو كبر حجم في القرنيات الأنفية أو انحراف في الحاجز الأنفي. لكن ما لها علاقة بموضوع الشخير أو ستؤدي للشخير؟ قد تؤدي للشخير. قد تكون هي الباب الأول أو مقدمات زي المقدمات. نعم. طيب هل هناك طيب في بعض الفيديوهات دكتور نعم. بعض الصور جاهزة عند الإخوان. طيب يا إخوان نعرض بعض الفيديوهات، إذا الفيديو جاهز نعرضه الآن. لك تعليق دكتور على بعض الفيديوهات اللي ستعرض الآن والصور؟ أيوة. في موضوع فيديو الاختناق عرضه يا شباب على الشاشة. نستغل فرصة لين يعرضونه. لين يعرض. أيوة. كثير مثلا من الأطفال أو الأمهات هذا فيديو يعرض لنا مريض يصاب بالكتمة واختناق. في الفيديو يعرض لنا نبضات القلب والأكسجين. مجرد ما الإنسان ينام وهو مصاب باختناق نجد اللي هو 98 هذا نسبة الأكسجين في الدم، من الطبيعي أن تكون 92 أو 93 فأعلى إلى 100%. تجد مع الوقت سينخفض نسبة الأكسجين وتلقائيا عندما يصل إلى مراحل خطرة من نعمة الله علينا المخ يرسل رسائل للجسم قم ويستيقظ ليسحب كمية كافية للأكسجين ثم ينام مرة أخرى. للأسف قد تتكرر هذه المشكلة عند المرضى 5-6 مرات. فالمريض مثل هذا يعني لما يصحو مبكرا لا يعني سيكون متعب مجهد طوال الليل، بدل أنه هو يرتاح هو يحارب قضية انخفاض الأكسجين. فلذلك يعني لاحظ المريض هذا صغير في السن، له ليس كبيرا وليس سمينا، فقد تكون عنده عوائق في النفس يمكن في الأنف أو في اللسان. من الأشياء المفيدة غير الجراحية نسيت أن أذكرها، موجودة عند بعض الأطباء خاصة جراحة الفكين بعض التطبيقات مثل التقويم، يضع عند الفم وينام الإنسان يعض عليه وينام لكي لا يختنق أثناء النوم. مثل ما ذكرنا إذا كان الذقن منخفض وقد يعني يضغط على اللسان في بعض الرباط، مثل الآن في الصورة اختنق المريض قد يشعر أنه هو يعني أحلام سيئة وجاثوم. لاحظ الأكسجين نزل من 95 إلى 92. نبضات القلب علت بشكل مفاجئ، يغير من وضعيته ثم المسكين يحاول مرة أخرى ينام. ولذلك سيكرر هذه المشكلة 3-4 مرات أثناء النوم. وقد لا سمح الله يعني يصاب بجلطات يعني أو ذبحات صدرية يا في الرأس أو في الصدر. كنا نتكلم على موضوع الأشياء الغير الجراحية. هناك رباط بعض الأحيان يستخدم لتقديم الذقن أثناء النوم وربطه بالرأس لتقليل من ضغط الفك على اللسان. يتوفر في الصيدليات ولا ياخذ من الطبيب؟ طبعا الطبيب هو يوصف لها، هو طبيب جراحة المخ جراحة الفكين قد يصرف هذا. ويوجد لدينا يعني من نعمة الله علينا عندنا أطباء متخصصين هذا تخصصهم اضطرابات النوم. طيب
يقوم هو بصرف الكمامة الأكسجين، قد ينصح المريض بأشياء غير جراحية. طيب سؤال أيضا هام، هل هناك شخير طبيعي وشخير نعم غير طبيعي، يعني نعم يختلف عن غير الطبيعي نعم المرضي؟ نعم، من الأشياء المضحكة يعني أو مش المضحكة، يعني تجد المريض بعض الحين يصحب زوجته. طيب كيف؟ يصاحب زوجته أو الزوجة تصاحب الزوج، فهي تقول دكتور ترى يشاخر، يقول له أنا ايش عليكم مني، أنا أبغى أشاخر وأنام، أهم شيء أنام باخذ راحتي، باخذ راحتي. فدائما يعني أخبر الزوجة أنه الرجل عندما يكون مجهد طول النهار فهو من الطبيعي ترتخي العضلات، طيب فيشخر. لكن إذا كان الإنسان يشخر كل يوم، طيب لا، هذا شيء غير طبيعي. لكن إذا كان مثلا مرة مرتين في الشهر، هذا أنا يعني أرشد المريض أنه ما فيك العافية إن شاء الله بعد ما أفحص عليه. لكن إذا كان كل يوم، لا، في خلل لدى الإنسان. لكن السؤال أيضا الأهم، هل كل شخير له علاج يا دكتور؟ لا للأسف. للأسف. يعني ممكن يصير مزمن إلى نهاية قد الحياة. يكون مزمن، لكن محتاج مراقبة طبية. يعني لو يكشف على الطبيب كل بين فترة يتأكد الطبيب لا يكون عنده نقص في الأكسجين. في موضوع كنت أبغى أتكلم فيه عن الشخير عند الأطفال. بعض الأمهات أو بعض الآباء يعني يأتون للمستشفى، يكون عند الطفل يكون عنده ربوة أو حساسية في الصدر، فالطبيب يرشد الأهل أن إذا كان موجود عنده لحمية أو انقطاع في النفس في الجزء العلوي من الجسم، قد تكون المشكلة عند الربو زيادة. فلذلك على الأهل الذين يشكون أطفالهم من الربو أو حساسية في الصدر ينتبهوا إلى هذه القضية، لأن يعني ستكون مشكلة مضاعفة، انقطاع في النفس وشخير وما يتنفس كويس، وهو أصلا بعد مريض في الربو، فالإشكالية بتكون أكبر. هل هناك علاجات دكتور بالتدريب، يعني من دون تدخل جراحي أو تدخل علاجي أدوية؟ هل هناك أمور ممكن يتدرب عليها المريض اللي يعاني من الشخير أثناء وهو صاحي تخفف من موضوع الشخير؟ سؤال صعب. لا ما في. لا ما في. يعني البعض يلجأ يعني إلى مثلا بعض. يأخذ مثلا بعضهم يقول، أو مثلا تعرف بعض التمارين أخذ النفس العميق ومش عارف إيه، هل هذه ممكن تساعد تنظم لا ترتب؟ فقط اللهم بعض الأحيان الإنسان بعد الدراسة الطبية لاختبار النوم قد يرشد الطبيب بالنوم، طبيب اضطرابات النوم، أنه نام على جنبك، لا تنام على ظهرك، خذ لك مخدة أو مخدتين، ارفع رأسك أثناء. بمناسبة ذكر عفوا المخدات، هل هناك أنواع معينة؟ أنا شفت أعتقد صورة، أعتقد واحد من الدكاترة في موقع تويتر وضعها للوسادات الطبية المناسبة للجسم، واللي ما تؤثر على الرقبة، ما تؤثر على العمود الفقري، ولها يمكن علاقة أيضا بالشخير. قد يكون لها علاقة بالشخير، لكن أغلب المخدات الطبية لهم علاقة بأطباء العظام وجراحة العظام، فهم متخصصين في قضية الفقرات، لا سمح الله انزلاق الفقرات أو التهاب مزمن لدى العظام في فقرات الرقبة. لكن ما لها علاقة بموضوع الشخير لا، يعني ما في صلة، ما في يعني ما في ديزاين خاص لهذه مخدة شخير. لا، المخدات قد تكون مرتفعة قليلا لكي ينخفض مستوى الشخير عند الإنسان. الهدف منها ارتفاع الرقبة وتوسع مجرى الهواء أثناء النوم. يعني لها علاقة، بس إنها ما هي مباشرة. بس مش ديزاين خاص، لأن الموجود في السوق في أشياء معينة من الإسفنج ولها انخفاض وعلو معين لوسادة الرأس، سد التجويف الرأس اللي بين الرأس وبين لا الكتف، مختلفة تماما عن الشخير. الشخير أهم شيء يكون مخدة قد تكون مرتفعة قليلا. طيب بعض الناس لا يستطيع النوم إلا على بطنه. طبعا هذه النومة منهي عنها في الشريعة، بل ورد أنها يعني نومة أهل النار أو كذا. لكن بعض الناس كذا، حتى وانت تأمر أو تدل على النوم الصحيح، حتى لو اقتنع بكلامك ونام على جنبه الأيمن، تلقاه بعد شوي لهم يعني متبطح ونايم على بطنه. هل هذا طريقة النوم هذه تخفف من موضوع الشخير فيلجأ لها الإنسان لا تلقائيا، ولا وش اللي يخليه ينام بهالطريقة؟ معيش دخلت في اضطرابات النوم. لا هذه تلقائيا ما لها علاقة. لا نستطيع أن نتحكم في الإنسان أثناء نومه سبحان الله.
لكن ليس لها علاقة مباشرة في قضية الشخير. وأفضل طريقة قضية يعني أفضل وضعية في أثناء النوم يكون مستلقى على جانبه، أفضل من يا على بطنه ولا على لكن هو ما يلجأ لها الطريقة عشان يوخر الشخير؟ لا سبحان الله، هو تلقائيا تلاقي قحلة من كوابيس ولا شيء. طيب دكتور ياسر، كنت جميلا. الله يعطيك العافية معنا في هذه الفقرة، أثريتنا بكثير من المعلومات القيمة والرائعة. الله يعطيك العافية والصحة إن شاء الله. شكرا لك. شاكر لك، الله يعطيك العافية. شكرا لكم أنتم أيها الأحبة. انتهت هذه الفقرة، نذهب وإياكم إلى الزميل إبراهيم السلمي وفقرة من كتبوا لنا.